بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بإذن الله هنتعلم النهاردة إزاي نقدر نستعدل عتب أسفل السيارة بشكل بسيط بأدوات متوفرة، ممكن سهل اللي انت تجيبها لو هي حتى مش موجودة، أدوات رخيصة. طبعا العتب ده زي ما انتوا عارفين اللي بيبوظه طبعا اما بتيجي تروح لصنايعي بالذات بتاع كاوتش بيجي يرفع العربية بشكل او بمكان غير مسموح بيه، لان العربية ما بتترفعش طبعا من اي مكان، لها مكان بتترفع منه، فبيبوظ لك العتب ده بعد ما بيبوظ بيحصل ايه؟ بيحصل طبعا ان العتب اما بيتنى بالمنظر ده بيحصل صدى فيه، وبيحصل تآكل في الحديد او المعدن. وطبعا الشكل ده طبعا ما بيحصلش لان انت ما بتشوفوش، بيحصل من اسفل السيارة من غير ما تاخد بالك، تبص تلاقي العربية تحت من معاك بوشت او صدت زي ما انتوا شايفين كده. طبعا العربية طبعا من تحت عاملة ازاي. الادوات اللي احنا هنستخدمها معانا رش دوكو، فرشة عادية جدا بتاعة طلاء، صنفرة، فرشة سلك، تمام، بنسة كلابة، رش مزيل صدى. ادوات سهل اللي احنا نجيبها معانا، زائد طبعا جاز. بنفتح الجاز وبنبتدي اللي احنا نستعمل اناء يكون معاك قديم مش محتاجه عشان نغسل اسفل السيارة قبل ما نشتغل. وطبعا بنرفع العربية معانا طبعا بالكوريك، طبعا بنرفعها بالمكان اللي هو مسموح ليه. طبعا انت عشان تبقى عارف ترفع العربية ازاي، بترفع العربية في جزء يكون محمل، جزء حديد، مش جزء يكون ضعيف زي الجزء اللي اتنى معانا ده. بنبتدي طبعا بنغسل العربية من تحت بالجاز، ودي خطوة مهمة عشان نبتدي اللي احنا نشتغل، وعشان يبان معانا الصدى او المكان اللي احنا هنشتغل فيه، فلازم تنظف الاول. بعد كده طبعا التنظيف الجيد جدا، بتبتدي اللي انت تستعمل البنسة الكلابة، بتحاول اللي انت طبعا ترجع الحديد اللي اتنى ده بالشكل اللي طبعا اللي كان عليه. هو يا جماعة عشان نبقى متفقين طبعا، احنا مش حرفيين ومش معانا العدة بتاعت الحرفي ان انت هتقدر ترجعها بالمنظر اللي هو بتاع المصنع، لكن احنا اللي احنا بنعمله ان احنا هنستعدل العتب بتاع العربية بقدر الامكان. وعاوزين كمان بعد ما نستعدل العتب بتاع العربية ان احنا نعزل الاجزاء اللي ممكن اللي هي تصدي، لان الاجزاء دي هتسبب لك مشكلة. العربية لو انت حافظت عليها من تحت تمام، مش هيحصل صدى مفاجئ، مش هيحصل تآكل في الحديد. المشكلة معاك هتبقى منتهية لو انت محافظ على العربية بتاعتك من تحت.
طبعا بعد ما احنا استعدلناه بقدر طبعا المستطاع، المنظر معايا مش مهم، المهم ان انا احل المشكلة. بنبتدي ان احنا نرش مزيل الصدى، ولازم طبعا تترك مزيل الصدى لمدة فوق الربع ساعة عشان يبتدي يحل الصدى او يزيل الصدى، عشان نبتدي نكمل شغل. طبعا لما عدت بعد ربع ساعة، ابتدينا اللي احنا نجيب الفرشة السلك، وابتدينا اللي احنا نصنفر المكان عشان نخش بعد كده على مرحلة العزل. بعد كده طبعا بتجيب الصنفرة معاك، بتبتدي اللي انت تجيب الاجزاء اللي هي طبعا ما جتش بالفرشة، بتبتدي اللي انت تمشيها في المكان، عشان لازم المكان طبعا يتنضف كويس قبل ما احنا نعزله. بعد كده طبعا المرحلة طبعا مرحلة العزل، انا فضلت يا جماعة اجيب، عشان تبقوا عارفين، بلايمر معايا. مفروض ان اسفل السيارة بيتعزل بمادة اسمها انتركوت، بس الانتركوت ده معمول للاماكن اللي هو اسفل السيارة، مش المكان الحديد اللي هو المكان شبه المكان اللي انا رافع منه العربية ده. الانتركوت ميزته طبعا اللي هو مادة مطاطية، بس للأسف عمره قصير، ما بيدومش. يعني مع الفترة الانتركوت تبص تلاقي وقع منك، لكن المادة اللي هي البلايمر ديت حاجة بتعملها وبتنساها. طبعا الشكل مش مهم قوي عندي، الأهم منه ان انا احافظ على العربية من الصدى. احنا استخدمنا طبعا في المكان اللي هو التاكل ده، استخدمنا فل مطاط معانا. فل طلع طبعا بيبقى موجود في الأجهزة، سهل جدا اللي انت تجيبه. طبعا كل اللي احنا بنعمله ده تكلفة انت شخصيا اللي بتعملها، من غير استعانة من صنايعي او حرفي او سمكري. طبعا المكان احنا لازم اللي احنا نعزله كويس، عشان طبعا لو دخلت مية مع الرمل هتبتدي اللي هي تعمل صدى تاني. فالمكان اللي انتوا شايفينه وقع مني او صدى، حصل فيه تآكل بسبب الصدى، فطبعا انا عملته بالفل ده، وهو قضى الغرض معايا، والمنظر بتاعه برضو مقبول. مرحلة البوهية الدوكو رخيصة وفي نفس الوقت عملية وبتنشف بسرعة. الاستعمال بتاعها طبعا سهل، فانا رشحتها انها يعني منتج سريع العمل معايا. طبعا دي النتيجة النهائية معايا. وطبعا لو حد عنده كومنت طبعا يا ريت اللي انا اعرف رأيكم ايه. شكرا للمتابعة وشكرا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.